اتكلمي يا حبيبتي، اتكلمي عشان ترتاحي، انا سامعاكي. انا عمري ما ارتحت، المشكلة ان انا اللي ما كنتش مريحة نفسي. طول عمري بدور على الحاجات الحلوة اللي عند غيري، لحد ما مبقتش لاقية الحاجات الحلوة اللي عندي. عشان كده رحت اتجوزت اللي اسمه ابراهيم ده. اتجوزت ابراهيم عشان هو الوحيد اللي اهتم بيا، الوحيد اللي حسس ان انا ست. مقلش انت مين وبنت مين وبتعمل ايه. انا طول عمري حاسه اني اقل من اللي حواليا. عندي اب بس مسكون، انا طايله يتيمه ولا انا طايله اهل. لما بقى عندي كل حاجه بحلم بيها، اب وفلوس وجوازه حلوه، حسيت ان ملكت الدنيا كلها بين ايديا. وفجاه ضربت فوق دماغي عشان بنيتي غلط يا حبيبتي. بنيتي على احلام غيرك وحلو غيرك، مش على الحلو اللي جواكي. هنا هو انا في حلو جوايا؟ أنا مش لاقياه. جواكي بنت بميت راجل. انتي نزلتي اشتغلتي وسط رجالة في شنبات، وكنتي بتعرفي تاخدي حقك من الكبير فيهم. جواكي بنت قوية، بتعرف تتصرف في أي موقف بتتحط فيه. جواكي جدعانة وطيبة وحنية، بس انتي بتخبيهم. لكن انا شايفاهم عشان انا امك. فتشي جواكي هتلاقي كل ده. ساعتها هتكتشفي شيماء وهتبنيها بنفسك، مش هتحتاجي اي حد يبنيها. Watch it.